بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. نتوما تشوفوا la vidéo تاع اليوم. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي تكونوا عيدتوا بالصحة والهنا نتوما والعائلة تاعكم. خياتي، طولت، اسمحوا لي طولت عليكم بزاف، ما حطيت لكمش لا des vidéos لا تاع العيد لا بعد العيد. كان عندي شوية ظروف، يما كانت مريضه، ربي يشفيها ودعوا لها خياتي، ربي يشفيها ويشفي كل واحد مريض. C'est pour ça ما قدرتش نحط لكم les vidéos، ولكن رجعت لكم اليوم بهذا la vidéo خفيفة ظريفة اللي درت لكم فيها كسكس قبائلي على طريقه التقليدية تاعنا تاع القبايل. درت لكم باللوبيا ماشطو، ان شاء الله يعجبكم. نبداو على بركة الله. اول حاجة المقادير، درت بصله كبيرة تكون مقطعه en dés، زروديه كيف مقطعه طويلة، ال courgette كيف كيف، البطاطا حبيبات، طوماطيش، حبه طوماطيش تكون كبيرة مرابيه، اللوبيا هنايا قطعتها كما تشوفوا كبيرة، و même temps غليتها شوية في الماء même pas 5 دقائق. الحميصه كيف كيف طايبه، و les épices عندنا الملح، فلفل كحل وعكري. هنا نحطوا la cocotte فوق النار، نديروا les morceaux تاع اللحم بقري ولا تاع الخروف كيف كيف، نديروا ملعقة تكون صغيرة تاع السمن وثلاث ملاعق تاع الزيت، لانه اللحم تاعي انايا بقري صافي ما فيهش بزاف ال gras، يعني ما فيهش بزاف الشحم. نقليوه غير même pas 2 minutes هذاك اللحم وحده، نقليوه هكا باش نمدولو صدمة باش يتقفلوا المسام تاع اللحم هكا، باش ما يخرجناش الماء تاعو يجينا ناشف. من بعد نديرو les ingrédients الاخرين، نديروهم كامل à la fois. نديرو البصل اللي مقطع en dés، نديرو الطوماطيش قلت لكم حبيبه كبيرة تكون مرابيه، ندير les épices، ملعقة صغيرة تاع الفلفل العكري مع على راس المغرف تاع الفلفل الكحل، ندير الحميصه تاعي اللي كنت شمختها وطيبت طيبة غير شوية ماشي بزاف في الماء. نتوما الا طيبة مليح ما ديروهاش في الاول، ديروها après. زروديه نديروها درك لانه ما طيبش بالخف، ونديروا الملح حسب الرغبة كما حبيتو. انا هنا درت زوج ملاعق صغار تاع الملح ونمرقو directement. هذه هي الطريقة التقليدية تاع الطعام تاع القبايل، ما يقلوش المرقه تاعهم، يديروا les épices، يعني يديروا كل شيء يديروه بارد في بارد، ويجيهم واحد المرقه يعني بنينه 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 grave، يعني صدقوني جربوها تعرفوا واش راني نهضر. هنا بعد ما مرقناها نغطوها ونخليها à part، يعني طيب بعقلها حتى تغلي، ومن بعد تشوفوا واش نزيدوا لها les ingrédients الاخرين. نروحوا للخلطه السحريه اللي تخلي البنه تاع اللي تخلي المرقه تاعنا بنينه بزيادة. هنا نديرو شوية بصله نقطعوها en dés، نديرو فيها شوية تاع فلفل كحل، شوية ملح هكا باش تساعدنا البصل تاعنا يخرج الماء تاعو. هنا هذه هي الطريقة التقليدية تاعهم، sinon كنت قادرة نديرها لكم في المهرز، اللي يحب يديرها في المهرز يديرها، mais حنايا بكري كانوا هكذا العجايز تاعنا كانوا يديروا هكا، يعني يديروا بيديهم، يواسوا كامل بيديهم باش يخرجوا الماء تاع البصل. وهنايا هذا اللي راني نوري لكم فيه هو الحبق séché جاف ولا ال basilic séché. هذا الحبق يمد بن، احنا تقريبا القبايل كامل الاطباق تاعهم بالحبق هذا. نزيدوه للبصل ونخليوه à part، هذا ما نزيدوهش درك حتى يطيب كامل المرقه تاعنا باش نديروه. هنا بعد ما غلات لنا المرقه دوك نديرو طوماطيش concentrée. حنايا ما نكثروش بزاف طوماطيش في المرقه تاع الطعام، الاختياري، حنا كاين اللي ما يديروهش، mais انا حبيت ندير شوية، يعني نص مغرف فقط يعني تاع الطوماطيش. Voilà، غير ما تكثروش الطوماطيش بزاف لانه هي اللي تخسر لنا المرقه تاعنا. هنا دوك بعد ما زدت الطوماطيش دوك نغلق على المرقه تاعي طيب بعقلها. هنا راني نوري لكم ال courgette. ال courgette كما شفتوني قطعتها كما زروديه، ندير لها شوية الملح ونخليها à part، من بعد نزيدها كي يطيب اللحم. هنا هكذا باش شغل تولينا بنينه ما تجيناش صامته كي نديروها في المرقه. نغطيو على la cocotte ونخلوها طيب على غرضها. نجيو للطعام درك. الطعام انا اللي درته هنايا درت طعام تاع الدار مفتول في الدار، غسلته مليح وخليته نشف، ودوك راح نزيد ندير له الزيت وندير له في الكسكاس ونخليه يفور التفويره الاولى. انا هذا الطعام هذا فورته 3 fois. يعني فورتو اول تفويره، من بعد جبدتو درت له الماء كيفاش غير نرشوه برك، من نسربيوش الماء directement، نرشوه au même temps رانا نذوقو فيه. يعني كل ما نرشوه هكذا نذوقوه نشوفوه الى طاي شغل يجينا ما يجيناش يقزقز في الفم ولا يجينا كيفاش نقولها لكم، ما عرفتش كيفاش نقول. المهم كي تشوفوه طايب خلاص حبسوا الماء. هنا راني طاب المرقه تاعي، طابت complètement. راح نحي اللحم. اللحم ما تخلوش يطيب مليح مليح حتى يولي ما تقدروش même pas تشدوه بيديكم، خلوه يطيب au même temps شاد روحو. هنايا راحت لي ما صور عن بالي راني نصور لكم، à la fin ما كنتش نصور. هنا بعد ما نحيت اللحم درت اللوبيا اللي قلت لكم طابت même pas 5 minutes، نحيتها زدتها لهنايا، وزدت ال courgettes وزدت البطاطا. درك نسكر على la cocotte même pas 10 minutes، لانه كل حاجة راح بالخف يطيب. اللوبيا طيب بالخف، ال courgettes كيف كيف، البطاطا كيف كيف، 10 minutes ونفتح على la cocotte تاعي. هنا راني حطيت الطعام يفور التفويره الاولى، ندير له الماء كما قلت لكم غير بالعقل، الماء رشوة برك هكا، رشوة وانتم تحركوا فيه كما راح تشوفوا هنايا معايا. نديروا الملح، ومن بعد كي نرشوه هكا بالماء نخليوه حتى يبرد complètement، نديروا له شوية تاع الزيت، ومن بعد نزيد نفورو deuxième fois، ومن بعد نعاود هذه العملية deux fois. التفويره الاخرى عفوا يكون الطعام تاعنا طاب. علاه نديروا له الزيت هكا؟ كل مرة نديروا له الزيت هكذا باش كي نديروا له الزيت يعني à la fin كامل كي ناكلوه ما يديناش بزاف الزيت. premièrement ما يديش بزاف الزيت، deuxièmement يجينا بنين ويجينا مزربع، يعني طايب ومزربع كامل، ما يجيناش هكا مدكس. وهنايا لازم تخلوه يبرد حتى يبرد باش تعاودوا تفوروه deuxième fois ولا troisième fois كيما حبيتو نتوما. انا هنايا نفورو trois fois. هنا كما راكم تشوفوا هكا كل ما ديروا هكا ذوقوه، شوفوا الا خصو الماء زيدوا له هكا، غير ترشوه برك، ما تسربيوش الماء عليه شرورو، يعني ديروا الماء بزاف. non يعني هذا الطعام تاع الدار دائما يجي ساهل في التفوار، ماشي كيما اللي نشروه. ان شاء الله ندير لكم فيديو على الطعام هذا اللي مشري من برا. يعني هذا الطعام هذا درتو لكم على الطريقة التقليدية، يعني même طعام درتوه دوك راهم يديروا طريقه واحدة اخرى كامل في التفوار تاع طعام، ان شاء الله نديرها لكم. هنا بعد ما طابت اللوبيا وال courgettes والبطاطا زدت له هذيك الخلطة السحريه اللي درناها اللي تزيد له بنه على بنه، ونزيدو قرن فلفل ونغطيو عليه هكا غير ما نسكروش 5 دقائق نطفيو عليه، ونلقاو المرقه تاعنا طابت وما شاء الله. حنايا القبايل المرقه تاعنا ما نحبوهاش تجينا ثقيلة بزاف كيما la sauce تاع السباغيتي، ما نحبوهاش، نحبو باه يجينا خفيف على المعدة. نحبوها هكا تجينا شوية خفيفة la sauce، ماشي خفيفة خفيفة، ماشي ثقيلة، يعني كل حاجة كما يقولوا خير الامور اوسطها. هنا بعد ما برد لي كامل نرجعو درك يفور التفويره deuxième ومن بعد troisième خلاص، يعني deuxième نعاود ندير له الماء، troisième يكون طايب complètement خلاص. نتمنى تكونوا فهمتوا. déjà درت une vidéo على التفوار تاع الطعام في اوائل يعني القناة كامل. voilà انا حطيته فورتو deuxième، زيد فورتو deuxième fois، درت له الماء، بعد رجعته هنا خلاص طاب كامل. التفويره الاخرى يكون طاب كامل. دوك راني نفتح فيه كامل، ومن بعد باش يبرد لي شوية باش ندير له زيت قبايل. هنايا كل واحد يدير واش يحب، حنايا القبايل bien sûr نديرو زيت الزيتون، mais كاين اللي يديروا الدهان تاع العرب، كاين اللي يديروا الزبدة، كاين اللي يديروا السمن، كاين اللي يديروا خليط بين زيت الزيتون والزبده، وهذا اختياري، كل واحد يدير واش يحب. نتمنى خياتي والتقديم قدموه كما حبيتو. نتمنى خياتي يكون la vidéo تاع اليوم عجبتكم، وان شاء الله ديروا les j'aime عليها، وتبارطاجيو لنا la vidéo هكا باش يعرفوا الناس الطعام تاع القبايل كيفاش يندار، وطابونيو في la chaîne. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.